الصعب أنه أنت تسرع من عملية الهضم وتسرع من خسارة الدهون المتراكمة على البطن إذا أنت تشرب مشروبات غازية، هاي المشروبات بدون سكر، يعني ال diet، مشروبات ال diet الغازية. أنا كثير شفت فيديوهات أحبائي يقول لك إذا أنت مسوي diet تقدر تتناول هاي المشروبات الغازية ال diet لأنه ما بيها سكر. جميل، ما بيها سكر، ما بيها سعرات حرارية، جميل جدا. ولكن في معلومة مهمة هنا، وهذه ثابتة علميا، يعني هناك دراسات عن هذا الموضوع. هاي المعلومة تقول أنه نعم هذه المشروبات ال diet لا تحتوي على سعرات حرارية، ولكن تحتوي على سكر مصنع، محليات صناعية. هذه المحليات الصناعية تسبب اضطراب في بكتيريا الأمعاء. يعني أنت عندك بكتيريا مسؤولة عن الهضم في الأمعاء، هاي البكتيريا ستقتل عندما أنت تشرب هذه المشروبات الغازية ال diet أو تكثر من شربها عفوا. فأنت إذا تريد تسرع من عملية الهضم وخسارة الدهون، لازم تعرف أنه هذه مشروبات ال diet ستقف عائقا في الطريق، ولازم تعرف أنه أنت لازم تتخلص منها أو تقلل منها حتى تقدر تصل إلى الهدف المطلوب من خسارة الوزن. وشكرا.